السلام عليكم متتبعي قناة لكل مجتهد نصيب، دائما في إطار استعداد للامتحان الجهوي في مادة اللغة الفرنسية وحتى صحاب لافاك سنة أولى SVI. منسيناكمش اليوم غيكون فيديو جديد في موديول لا بيولوجي سيلولير. لهذا إلا كنتو أول مرة تشاهدوا فيديوهات ديال هاد القناة ما تنساوش ديروا اشتراك وتفعلوا الجرس باش يبدا يوصلكم كل جديد، وشاركوا القناة مع الأصدقاء ديالكم ومع أي شخص عنده امتحان أولى بكالوريا ولا مستوى جامعي تخصص SVI. على بركة الله نبداو بلا بيولوجي سيلولير. خاصنا نعرفوا اشنا هي لا بيولوجي سيلولير. La biologie cellulaire, c'est une science qui étudie les structures et les fonctionnements des divers types cellulaires, qu'ils soient animaux, végétaux ou bactériens. La biologie cellulaire هي واحد العلم اللي كيهتم بدراسة البنية والوظائف ديال مختلف أنواع الخلايا، سواء الخلايا الحيوانية، الخلايا النباتية ولا الخلايا ديال لي بكتيري. وخاصنا ثاني نعرفوا بأن جميع الكائنات الحية تحتوي على خلايا. هاد الخلايا كاينين جوج أنواع على حسب لا ستركتور دو لا سيلول. كاينين جوج، كاينين لي زوكاريوت اي لي بروكاريوت. لي زوكاريوت هما خلايا حقيقية النواة، يعني constitué de vrais noyaux، contient vrais noyaux. أما بالنسبة لي بروكاريوت هما خلايا غير حقيقية النواة. دابا نمشيو على حسب لو نومبر دي سيلول شي لي زوكاريوت، على حسب العدد ديال الخلايا عند لي زوكاريوت. كاينين جوج انواع، اوني سيلولير او بروتيست، وكاينه بلوري سيلولير. اوني زعما خلايا وحيد الخلايا، وحيدات الخلايا فيهم خلية وحدة اوني سيلولير، وكيتسموا كذلك لي بروتيست. وكاينين لي بلو غي سيلولير، يعني فيهم بزاف ديال الخلايا. دابا بالنسبه لي زانيمو اللي في الحيوانات اللي فيهم خليه وحده كيتسموا لي بروتوزوير. اما بالنسبه للحيوانات اللي فيهم بزاف ديال الخلايا كيتسموا الميتازوير. دابا النباتات اللي فيهم خليه وحده كيتسموا لي بروتوفيت. اما بالنسبه للنباتات اللي فيهم بزاف ديال الخلايا لي ميتافيت. وخاصنا نعرفو تاني بان toute cellule provient d'une cellule mère par division cellulaire، يعني كل خلية كتجينا من واحد خلية واحد خلية الأصل عن طريق الانقسام الخلوي. هاد يا إما ببارتيسيون عند لي بروكاريوت ولا لا ميتوز عند لي زوكاريوت، الانقسام غير المباشر عند خلايا حقيقية النواة. خاصنا تاني نعرفو بأن les êtres pluricellulaires proviennent d'une seule cellule issue de la fécondation entre un spermatozoïde et un ovule pour donner zygote. يعني كل كائن متعدد الخلايا كيجينا من من خلية وحدة ناتج عن إخصاب بين واحد سبرماتوزويد حيوان منوي و أوفول بويضة باش يعطينا واحد زيغوت بيضة. خاصنا نعرفو بعدا اشنا هي لا سيلول، اشنا هي الخلية. La cellule est la plus petite unité de base de vie، يعني الخلية هي الوحدة الأساسية التركيبية والوظيفية في الكائنات الحية. يعني هاد الخلايا تتجلى في جميع الوظائف ديال واحد الكائن الحي، لا ريبرودكسيون، التوالد، التكاثر، التنفس الى اخره. دابا نمشيو l'organisation générale de la cellule. نبداو بلا سيلول بروكاريوت،
خلية غير حقيقية النواة. خاصنا نعرفو بأن لو سيتوبلازم ديال لا سيلول بروكاريوت contient seulement des vacuoles et des ribosomes qui sont le siège de la synthèse des protéines et un seul chromosome diffus dans le cytoplasme sous forme d'une double hélice d'ADN circulaire non associée à des histones. يعني خاصنا نعرفو بأن السيتوبلازم ديال الخلية غير حقيقة النواة فيه غير لي فاكيول اللي هما الفجوات et les الريبوزومات et un seul chromosome وكروموزوم واحد على شكل لولب مضاعف باردون. وخاصنا نعرفو بان هاد لي ريبوزوم هما المقر فين تنتجو لينا ولا تيتركبوا لينا لي بروتيين. لي ريبوزوم هما واحد لو سيج د لا سانتيز دي بروتيين. وخاصنا ثاني نعرفو بان الخلية غير حقيقية النواة هي واحد الخلية أبلويد زعما ان كروموزوم و sa division se fait par bipartition. هذه واحد الشيما ديال واحد سيلول بروكاريوت. ها هو الباروا، واحد الجدار. هاد الباروا هو الطبيعة ديالو غليكو بروتييك، هو اللي كيحمي لينا الخلية دو موند اكستيريور. هاد الباروا كي بروتيج لا سيلول دو موند اكستيريور، كيحميها لينا دو موند اكستيريور. وكاين هنا لا ممبران بلازميك، الغشاء السيتوبلازمي، وهنا السيتوبلازم ان سول كروموزوم. هو هنا لي ريبوزوم، هما لي ريبوزوم اللي هما لو سياج ديال لا سانتيز دي بروتيين. هما لي فاكيول فجوات هما هادو. دابا نمشيو قبل ما ندوزو لا سيلول اوكاريوت. لي سيلول بروكاريوت بحال لي بكتيري، بحال لي زالغ بلو، هما تيكونوا خلايا صغار بزاف، لا طاي ديالهم صغيره بزاف. دابا لا سيلول اوكاريوت خاصنا نعرفوا بان خليه حقيقيه النواة هي كبيره بزاف على الخليه غير حقيقيه النواة. وخاصنا ثاني نعرفوا بان لا سيلول اوكاريوت كونتي ان فري نوايو. وخاصنا ثاني نعرفوا بان لا سيلول اوكاريوت هي ديبلويد، c'est-à-dire دوزين كروموزوم، ماشي بحال بروكاريوت اللي هي ابلويد ان كروموزوم. اوكاريوت راه هي ديبلويد. وخاصنا نعرفوا بان السيتوبلازم ديال لا سيلول اوكاريوت contient plusieurs organettes بحال لي ريبوزوم، بحال لي ميتوكوندري، بحال لو ريتيكولوم اندوبلازميك، بحال لاباري دو غولجي، لي ليزوزوم اي لي فاكيول اي لي كلوروبلاست. ولكن هاد كلوروبلاست تيكونوا عند النباتات، ما تيكونوش عند الحيوانات، حيتاش النباتات تيكون عندهم هاد الكلوروبلاست. هاد لي كلوروبلاست هما اللي كيحولوا لينا الطاقه الضوئيه للطاقه الكيميائيه. وخاصنا تنعرفوا بان il se divise par la mitose، ماشي بحال البروكاريوت اللي هي عن طريق بيبارسيسيون، هادي par la mitose الانقسام غير المباشر. Il existe des différences entre les cellules animales et végétales. نشوفوا بعض الاختلافات كاينين بين لا سيلول انيمال et végétale. الخلايا الحيوانية dépourvues de parois rigides autour de leur membrane cytoplasmique. يعني الخلايا الحيوانية ما فيه الغشاء السيتوبلازمي ديالها ما دايرش عليه داك لو باروا، هذاك الجدار، ماشي بحال لي بروكاريوت عندهم داك الجدار.
ils n'ont pas de chloroplaste ما عندهمش لي chloroplaste. دابا les cellules végétales sont entourées d'une paroi pectocellulosique. اما بالنسبه للخلايا النباتيه هما عندهم داك الجدار، هاد الجدار pectocellulosique. Leur cytoplasme renferme une ou plusieurs grandes vacuoles. يعني في السيتوبلازم ديال الخلايا النباتيه فيه فجوات كبار ولا فجوه وحده، المهم فيه فجوات بزاف. Elle contient des chloroplasts. فيه لي كلوروبلاست، ماشي بحال الحيوانيه ما فيهاش كاع لي كلوروبلاست. لي كلوروبلاست هي البلاستيده الخضراء، هما دوك البلاستيدات الخضراء qui leur donne la capacité de convertir l'énergie lumineuse en énergie chimique. يعني هاد البلاستيدة الخضراء هي اللي كتعطي للنبتة القدرة باش تحول لينا الطاقة الضوئية للطاقة الكيميائية. هو الشكل ديال الخلية الحيوانية كيفاش داير، من الشكل ديالها راه باينه، هي ديال النباتيه كيفاش داير. هادو هما لي بلاست، ها هو الباروا داك الجدار، خلاص هذا راه لا ممبران، هذا السيتوزول ولا هي لو بلاسم، هو لو نوايو النواة، الميتوكوندري، لاباغي دو غولجي، un réticulum endoplasmique، هما لي فيزيكول، هما لي ميكروتوبول. اذا صافي غنحبس هنايا، وصلنا للنهايه ديال الفيديو. نتمنى يعجبكم الشرح وتكونوا استفدتوا واحد شويه، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يبدا يوصلكم كل جديد، وبالتوفيق.